بونجور اتوس، اهلا بكم في الدرس رقم 21 اللي هنتكلم فيه عن ادوات التجزئه في اللغه الفرنسيه لي زارتيكل بارتيتيف. احنا سبق واتكلمنا عن حرف الجر دو وعرفنا ان هو ممكن يجي اما كحرف جر واما كاداه تجزئه. النهارده هنتكلم عن اداه التجزئه بس الفيديو هيكون قصير لاني هنخليه عن الاستخدام، مفهوم اداه التجزئه واستخدامها وفقط. بعد كده هتكون في دروس تانية هنتكلم فيها عن تفاصيل استخدام اداه التجزئه والنقاط اللي هي بتثير بعض المشاكل للناس اللي بيبداوا يتعلموا اللغه الفرنسيه. طيب، لي زارتيكل بارتيتيف بشكلها هم عندنا أربعة، والأربعة اللي هم دو للمذكر، ودولا للمؤنث للاسم المفرد المؤنث، ودو الابوستروف لو الاسم كان بادئ متحرك مفرد وبادئ متحرك، والأخيرة دي اس بتيجي أمام الاسم الجمع. الأربعة دول بيتحولوا إلى دي أو دي أبوستروف في حالة النفي، اللي هي برضه هتبقى شكل من ضمن أشكال أدوات التجزئة. يبقى أنا عندي 5 أشكال، 4 في الإثبات وواحدة في النفي. ده كشكل. طيب ناخد بعد كده استخدام أو ناخد معناها الأول. معنى أداة التجزئة هي كمية غير محددة من الاسم اللي هيجي بعدها. يعني بالفرنساوي يبقى اسمها une quantité أو معناها une quantité imprécise، غير محدده. كويس، يعني بقول مثلا بقول ايه، اعطيني بعض السكر. بعض السكر معناها قليل من السكر، لكن قد ايه ما حددتش بالظبط. كويس. اشتريت لحما مثلا. هنا في اللغه العربيه ما بنحطش اداه خالص، لان هنا دي بنقول على الاسم ان هو اسم نكره، والتنكير بتاعه اداني تنكير للكميه نفسها كمان. كويس. اذا المعنى موجود في اللغات كلها، مش بس في اللغه الفرنسيه او اللغه العربيه، ولكن كل لغه بتعبر عنه بالشكل المناسب ليها. نرجع للتجزئة في اللغة الفرنسية. احنا قلنا كده معناها، عايزين نشوف استخدامها ايه هو. بما انها بتدل على كمية غير محددة من شيء، معنى كده ان الاسم اللي بيجي بعدها لازم يكون اسم لا يمكن عده. معناها ما بقدرش احدد كميته بسهولة، زي كل ما هو مثلا رز، سكر، كافيه، تي، فكل الحاجات دي كلها. وبالتالي برضو بستخدم ادوات التجزئه مع الافعال اللي دل على الاستهلاك والاستخدام، زي افعال مثلا فعل prendre، فعل manger، فعل boire، فعل mettre، زي فعل acheter، زي تعبيرات زي il y a اللي هي معناها يوجد، او il faut معناها يلزم. زي ما اقول مثلا ايه il faut du sucre pour faire je sais pas pour faire du gâteau. يعني حاجات بالشكل ده. ممكن مثلا زي ما اقول je prends du sucre، دونك فعل prendre مع sucre. كويس. je prends du sucre معناه ان انا هاخد سكر قد ايه بقى، كميه مش محدده. طيب je prends du café، je prends du thé، je mange du riz، je mange de la viande. اوكي. طب ايه اللي انا بستفيده اذا كانت الكميه غير محدده؟ لو قلت je mange du sucre ف je mange du riz par exemple، معناه ان الكميه مش محدده لان ما بحددهاش. لو انا عايز احدد هستخدم كلمه تدل على او كلمه مناسبه احدد بيها الكميه دي. ممكن اقول ايه، انا اكلت طبق صغير من الرز، دونك j'ai mangé un petit بول يعني طبق صغير كده، un petit bol de riz. او عايز اقول انا اكلت قطعه لحم، يبقى j'ai mangé un morceau de viande. هنا بحدد. طب انا مش عايز احدد، مجرد بدي كلام نقول ان هو المتكلم مش محتاج التحديد لانه فاهم المعنى. زي ما اقول لي مثلا qu'est-ce que tu as mangé à midi، يبقى j'ai mangé de la viande. خلاص، مش محتاج ان انا اقول له انا اكلت كيلو لحمه او 2 كيلو لحمه. اوكي. j'ai mangé de la viande، j'ai mangé de la salade، j'ai mangé du riz، وهكذا. هنا مش محتاج تحديد، فبالتالي بستخدم الاداه. محتاج احدد، يبقى انا هاخد كلمه تدل على التحديد، والكلمه دي هتتناسب مع الاسم اللي انا بستخدمه. لو انا بتكلم عن اللحمه يبقى انا عايز احدد اللحمه، اما اقول قطعه او استخدم الجرامات. عايز بتكلم عن السكر يبقى انا ممكن اقول قطعه سكر، او استخدم او جرامات. لو انا بقول مثلا جي اشتي دي سكر، يبقى انا اشتريت سكر، كده المعنى خلص. لكن لو انا عايز احدد قد ايه، يبقى جي اشتي ان باكي دو سكر، 100 جرام دو سكر، 1 كيلو دو سكر، وهكذا. اوكي. كده فهمنا المبدأ هو ان انا ايه، مش محتاج ان انا احدد، فبالتالي بستخدم اداة التجزئة، ودايما مع اسماء لا تقبل العد. اوكي. فبالتالي ما ينفعش اقول جي اشتي دو ليفر. ليفر يعني كتاب بيتعد، يبقى ما ينفعش اقول دو قدامي الليفر، لكن اقول 1 ليفر، 2 ليفر، 3 ليفر. بحدد بالشكل اللي يناسبني. ممكن اقول زي ما انا عايز، مجموعة كتب، ممكن اقول كتابين، 3 كتب. يعني في وسائل كتير بتساعدني على اني احدد او ما احددش، وده يتناسب مع الموقف اللي انا بتكلم فيه.
في حالة النفي زي ما قلنا قبل كده أدوات التجزئة كلها تتحول إلى دو. فمثلا est-ce que tu prends du thé? Non, je ne prends pas de thé. Est-ce que tu prends de la viande? Tu manges de la viande? Non, je ne mange pas de viande. يبقى كله بيتحول إلى الدو في حالة النفي. بس خلينا بالنا في بعض الأحيان ممكن يجيني سؤال في النفي المطلوب منه هو التخصيص والتحديد. مثلا est-ce que tu as pris du café؟ أنا عايز أقول له لا أنا ما أخدتش كافيه لكن أخدت حاجة تانية. في الحالة دي بقول له non je n'ai pas pris du café. يبقى أنا بحولهاش لدو mais du thé. يبقى بنسميه نفي استثنائي. يبقى في حاجة وبخصص حاجة تانية وبذكر الاثنين. فهنا من حقي إن أنا ما أحولش دو إلى دو لكن بستخدمها زي ما هي. تبقى je n'ai pas pris du café mais du thé. أوكي؟ في الحالة دي بس بعمل كده. لكن في الحالات التامة خالص اللي هو بيسميه نفي إطلاقي النفي ده بستخدم فيه بحط الدو مكان جميع ادوات التجزئه. اوكي طيب انا كده اديتكم المعنى والاستخدام بتاع اداه التجزئه. وهحاول اديكم كمان كام مثل من الجمل اللي انا ممكن استخدم فيها ادوات التجزئه لفهم الموضوع بشكل اكبر. والفيديوهات الجايه ان شاء الله هنحاول نتكلم فيها اكتر عن بعض النقاط اللي فيها مشاكل. مثلا اقول ايه qu'est-ce que tu as mangé à midi؟ ده سؤال. ارد واقول un saumon grillé avec du riz. Un saumon grillé avec du riz. طب un saumon pourquoi je dis un saumon؟ parce que un saumon je peux compter. اقدر اعد السومون فبقول un saumon والرز ما بعدوش فبقول du riz. اوكي لو انا عايز احدد الرز هقول un bol de riz معناها طبق صغير من الرز. Et le soir, qu'est-ce que tu manges? Eh bien, une soupe aux lentilles avec de la salade. Avec de la salade. Le matin, tu manges des croissants? Non, je ne mange pas de croissants. أو لو أنا عايز أحدد أكتر هقول non, je ne mange pas des croissants mais des céréales. أوكي؟ أنا بنفي عن دي وبنفي عن حاجة تانية وبحدد بثبت حاجة تانية. أوكي؟ Est-ce que tu aimes le sucre? Non, je n'aime pas le sucre. هنا مش بتكلمش عن استهلاك لكن بتكلم عن بحبه أو ما بحبوش. Non, je n'aime pas le sucre. D'accord. Est-ce que tu prends du sucre? Oui, je prends du sucre ou non, je ne prends pas de sucre. Ok, tu bois du café? Eh bien, non, je ne bois pas de café, mais parfois je prends du café le matin. Parfois, je prends du café. Ok, mais généralement, je ne prends pas de, ou bien je ne bois pas, je ne bois pas de café. سؤال آخر. Est-ce que tu vas faire des courses? Oui, je vais faire des courses. يعني أنت هتشتري حاجات يعني للبيت. Oui, je vais faire des courses. Alors, qu'est-ce que tu vas acheter? Qu'est-ce que tu vas acheter? Eh bien, des tomates, des pâtes, du fromage, de la salade, du sel, du chocolat pour le gâteau, de l'eau, du lait, du coca et une petite barquette de fraises. Ok? Bon, j'espère que vous avez compris et vous pouvez utiliser les articles, les partitifs au moins pour le moment sans problème. Ok? Bon, je vous laisse en paix et je vous souhaite une bonne continuation et à très bientôt. في رعاية الله. مع السلامة.